انا ضليت سهران عليها ليالي، شي انشر على التيك توك وشي انشر على الفيسبوك وارد على تعليقات العالم تعليق تعليق وارد له احط شو اسمه، طب ليش احط رابط ليش دقيت قناتي. تليفون الساعة 1:30 لا بالليل؟ تعيط. السلام عليكم، اهلا وسهلا فيكم بهذا الفيديو وفيديو جديد بقناتي. ان شاء الله الفيديو يعجبكم. بتمنى من الكل يكملوا للاخير لاخر ثانية فيه. اخر كم دقيقة بدي اسألكم سؤال واطلب منكم طلب، بتمنى من الكل يكملوا للاخير الفيديو. على كل حال الفيديو مو هاد موضوعنا. انا دقيت له لعمار وحكيت له تعال نصور فيديو ردود على العالم، على تعليقات العالم اللي عم بعلق لنا شكرا بنقول له شكرا لك، واللي عم بعلق لنا شيء يعني بنقول له بنرد على العالم على تعليقاتها. على كل حال عمار هلا شوي وبيوصل لعندي، صارت الساعة 1:55 ليل، هلا شوي 5 دقايق وبكون عندي. هو راح يكون فيديو استفزازي بعمار، كملوا للاخير. عمار شوي عقله شرك، ما بتحمل مسخة زيادة، بس معلش الله ان شاء الله ما يلم علينا اهل البناي الدنيا اخر الليل. بس يلا خلينا مع المقطع، خلينا نتفرج. شوفوا يا جماعة، تعلموا اللي بده يخبي كاميرا. هاي التليفون عم بصور هلا، هلا بظبطه، بحط له استعداد هيك. شوفوا خشت له الكرتونة، طلعت الكاميرا. خلي عمار بقى يحس علي اني عم بصوره. حطيت له كراكيب حواليته، ايش عندي كراكيب، ايش عندي دنيا جبتها وحطيتها. حياتي عفرم عليك، بتسمع انا بلا حياتي ما عشان شو ما يحس علي طاول. هلا بس يجي درت الكاميرا، اشيل هاي من قدام الكاميرا وهي هيك. هلا بس يجي، هلا انا رح اظبطها على ايدي على كل حال، بس عم بفرجيكم شلون رح يجي ويبرك هون. ولا رح اثبت هاي الكاميرا اللي بايدي بمحل تاني. صحيح انا غرفتي مكركبة شوي، بس انا كركبتها كرمال التصوير. خليكم مع الفيديو وتابعوه للاخير. يا جماعة عمار وصل، عم دق الباب دقيقة. جاي جاي مين؟ عمورة خذ تفضل. يا الله، كيفك حماد؟ يا عمورة فوت فوت. ليش ما يا زلمة ساعة بدك تليفونات بدك تليفونات؟ طب مو العالم صاروا يعلقونا، طب مو لازم نصور فيديو؟ الساعة شقد يعني؟ الساعة 1:30. لك يا وزة، ايش في عندك بكرة؟ عندي بس هيك ابرك بحطك ابرك وش هيك. لك ايش في عندك بكرة يا اخي؟ ما عندي شيء، بس عندي انه شغل، وعندي كلمات اكلها زلمه له ساعه له اسبوع بيحكي معي شوي كلمات. على اساس نحن بننام قبل التنتين. مش هيك انا بنام قبل التنتين. هو علق لي bro هات، كنت عم بلعب ببجي. مبين من سماعاتك شايفهم هون عم تلعب ببجي. خيو. ايه كوشت قلي. بدنا نصور فيديو، بس شو؟ شو؟ رد على تعليقات العالم، عرفت شلون؟ كل حدا معلق لنا رد على تعليقاته. ايه. ما عرفت علي شلون؟ شو؟ يا كمل. ما بحكي؟ كمل. بس من الاول عموران. خيو انا زلمه راسي بوجعني معلم. اليوتيوب انت ايش قلت من الاول؟ قلت بساعدك فيه، ما قلت لي مثل ما عم تحكي بتقول نص الي ونص الك. يعني انت اذا غنيت غنية راب بدك تنشرها عندي يا ميت اهلا وسهلا، بس يا اخي ما بتصير القناة الي ولك، القناة بتضل الي. ما بصير رح احكي شلون يعني الي ولك؟ طب مو صح، انت احكيها بالعقل، مو صح. من الاول عمار، من الاول حبيبي القناة الي، ماشي؟ انت بتغني غنية بنشر لك اياها عندي ميت اهلا وسهلا. ايه. بس القناة الي بتضل الي، ماشي؟ بالمستقبل خيو اذا صار في ارباح الي ولك، لا تقول للعالم الي ولو الي ولو. لا طلع. هيك عم بحكي حكي ما عم بغلط. عليه شوف، انا جيت معك هيك تيجي معي هيك. ايه انا جيت معك هيك. حكينا على اساس القناة الي وإلك، هلا شو اختلف؟ اختلف كل شيء معلم. شو اختلف؟ انا قناتي صار فيها مشتركين. ان شاء الله. فيها 200 مثل ما رفعتك بنزلك. و73 مشترك. وحد الله ما انت مثل ما رفعتني لحتى رفعتك تنزلني. بنزلك ولك. ما انت رفعتني، انا ضليت سهران عليها ليالي، شي انشر على التيك توك وشي انشر على الفيسبوك وارد على تعليقات العالم تعليق تعليق وارد له احط شو اسمه، طب ليش احط رابط ليش دقيت قناتي. التليفون جبت الساعة 1:30 بالليل؟ لا تعيط. مقلب مقلب مقلب. ايش مقلب؟ ايش؟ ايش بك؟ مقلب مقلب بمزح. لا مقلب. مزح مزح مزح. انا مقلب. والله مزح. اضحك محمد، اضحك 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 عبد الله، اضحك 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 يلعن، اضحك اضحك. لا تمزح هيك معي. حرقت الدنيا يا زلمه. لا تمزح هيك، انا مزح، انا هيك مزح ما بتحمل. حرقت الدنيا يا زلمه. انا هيك مزح ما بتحمل. ها؟ خذ سيجارتك وبروك. خلاص مزح مزح. بقتلك والله بقتلك. مزح. والله بقتلك، لا تمزح هيك مزح معي ثاني مرة. خذ سيجارتك خلاص. مزح هيك مزح تمزح. لك يا بروك، بروك. ما تمزح هيك مزح انا معي. بروك بروك، عم تمزح، شغلة على كيفك. لا تدفش. بروك ما شغلتك، مانك شايف الكاميرا؟ زريبة يا حبيبي. شغلت لي السبايكي تبعي. هي زريبة دي. مشيت شعري يا زلمة من الصبح. انت متخلف يا ابني. الكاميرا وهي وهي. وأنا هيك أهو. طلع هون حاطط كاميرا كمان مخبية. شايفها؟ ايه شايفها حبيبي. تمام ليلى ها؟ من الصبح عم بظبط السبايكي. خفيف دم، خفيف دم، ما شاء الله عليك. خرب عليك. تعال مسكت التليفون و خربت لي الدنيا. طب والله مسكت التليفون اكسر لك اياه، ايش رايك؟ طلعت علينا الجيران، صارت هلا الساعة واحدة وثلث. لا تجي. انا هيك مزح. خرب لي السبايكي، الله لا يعطيه العافية. يعني من الصبح بسافي يا زلمة. من الصبح؟ آه. في اخر الليل صوري من الصبح اسوي فيه؟ من الصبح لاخر الليل وانا عم بسوي. وانا من الصبح بشتغل وبروح على النوادي وبقتل العالم، وفي اخر شيء واحد ايش يحكي معه؟ ايش تحكوا معي؟ هو زلمة يعني واذا فصلت له حاله من قناة اليوتيوب، هاي قنايتي ما له علاقة. بنشر له اغاني عندي بمنية، صح ولا لا يا شباب؟ يا شباب بمنية روحي بمنح، بتبوس ايدي وبتصور لي صورة سيلفي هيك وانت ماسك على شواربك، بتقلي ما راح انسالك هالمعروف بحياتي. صور لي صورة وانت ماسك على شواربك، تبعت لي على الواتساب. خلاص بروك ولك، بروك ولك. ايش بك؟ بروك ولك. ايش بك؟ بروك ولك. ايش بك؟ فضحتنا. ايش بك؟ لك بروك فضحتنا. اعتذر اعتذر. لك بروك. خلاص اعتذر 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 اعتذر. يا جماعة بيد السكين، اعتذر. اعتذر اعتذر. اسف اسف بروك. ما بدي الحكي. لك بروك ولك. ما بدي الحكي. بروك سمع نفسك، بروك سمع. بروك لنحكي للعالم شغلة. احكي ايش تحكي؟ اسمع، وقف هون، وقف هون. وقف هون. ايش اسوي فيه هلا؟ ما يسأل. هلا يقضوا سكينة عن طالع روحه. اسمع يا ولد، هلا خليني اظبط حالي. ظبط حالك بعدين. بنشر لك اغانيك عندي بس بمنية. بدي اقول لك شغله كمان، صور لي مقطع فيديو حالك هيك سيلفي مثلي وبتقول لي انت مفضل على راسي يا معلم. والله انت بتضحك. يا بنتي صراحة مع الشباب. بروك بدي احذف القتلة اللي اكلتها، خلص بدي احذف القتلة اللي اكلتها. والله هي المشكلة، المشكلة انه شلون بدي اقول لكم رفاعي، ليش هالكاميرا جبت جرباني؟ YouTuber وعامل لي حالك. انا YouTuber عادي. لا دعمه ولا اشتراك. بروك يا زلمة خليتك هنا بالسيجارة يا زلمة. حرق لي الارض العرسان. طلعوا طلعوا، اصبروا شوي، طلعوا العرسة يا شباب، طلعوا شلون حرق لي اياها. لعمى في عيونه ما حشو. بروك بروك خلاص بروك. هلا ايش تعليقك للعالم اللي كانوا عم يعلقونا شكرا ومدري شو وجميل والله في عالم كثير حابب. خربت لي style تبعي. خرسوا سدوا بوزكم. ها تعليقات اليوم. تعليقات اليوم مباشر بالتعليقات شباب. تفضل اول تعليق. اي ام حبيبي والله استمر. احلى اي ام بالعالم، احلى عبد المعين. التعليق الثاني. تفضل. التعليق الثاني اجانا من غيداء. انا رايي من راي عمار، كمل ولا ترد حدا. انا ما عم بين انا. غيداء والله انا كان مو بس انت، في كثير ناس قالوا انه نفس الراي، انه استمر ولا تردوا حدا. خلاص مستمرين ان شاء الله. التعليق الثالث الثاني من مريم احمد، استمر، احلى like واحلى اشتراك واحلى متابعه. مريم احمد تفضلي على راسي. التعليق الثالث بيقول من خالد المحمود، احلى شريك، تتهنوا ان شاء الله وعقبال ال vlog الجاي بفرنسا ان شاء الله يا رب، وانت حاضر يا رب. عراسي يا ابو احمد. خلص ان شاء الله بامريكا يا معلم، دعيت ودعيت، ادعية بامريكا يا زلمة. يعني خربت وخربت، يا اخي بعد سوي يا تخرب نهائيا يا زلمة. يا خلص بامريكا ولو. يلا كمل يا ابو الشباب. احلى شباب، الله يحميكم ولا يحرمكم من بعض. شكرا لك يا رب. بس كمان يا غيداء. يعني المقلب هذا ما موضوع خبيثة. صحيح مشان المقلب يا شباب. المقلب هذا ما راح انساه بحياتي. طبعا هي صار ثاني مقلب. اسمعي والله المقلب هذا بصراحة أنا ما عجبني على السوا، بس استنوني استنوني استنوك استنوني بمقلب الجاي. استنوه عن جد هذا ما عجبني بصراحة، ما بعرف حسيته بايخ أو مكرر كثير عالم. ايه مكرر كثير عالم، مزبوط أنا معك، بس تعرف أنا ما بتحمل مزح. خلص استنوني بمقلب عندي خلص. والله عندي أنا هذا مقلب ثاني على فكرة يعني. في تعليق الخامس من عبود ابن حلب. لا راسي عبود هذا انا بدي ارد له على تعليقه. تفضل. استمر كفو، انا جيتك من التيك توك. وانا جيتك من اليوتيوب. يا اهلا بكل واحد بيجي عن طريق تيك توك ولا عن طريق اي حدا، طريق اللايكي، عن طريق الانستغرام. خلص. واخر تعليق بيقول محمد احمد حافظ، بالتوفيق ان شاء الله، ان شاء الله عقبالك، وان شاء الله اكون تكون من احسن ال YouTuber. هو مش كمان YouTuber، عم بدرس. معلش بصير YouTuber وخياط. ترمشي. الله يجوزك خيو، الله يجوزك. سامحني يا معلم حبيب قلبي. يا شباب، مشان اول شغله السؤال، بدي اسالكم اذا في حدا خرج يكتب لنا كلمات اغاني راب الي. طبعا هذا العرسه بكتب لحاله وبغني لحاله، انا بدي مين يكتب لي. اذا خرج حدا يكتب لنا كلمات يبقى يحكي معي على الانستغرام، رح احط رابط الانستغرام تحت بالوصف. واللي بيحب هلا عمار عم بيقول تعال نصور تحديات، ايه هذا جاي من النادي اليوم ثاني يوم له معضل، عم بيقول اشو تعال نعمل تحديات. اذا عندكم تحديات حلوة خرج هيك يعني تزبط شيء كويس، مع اني انا قلت له بوقت التحديات راحت، قال لي لا بنرجع نحن. والله نحن كتبوا لنا شيء تحديات كويسة. والله نحن شوف، في تحديات راحت، في تحديات بتجي جديد، بس انا عندي تحديات يعني ابليس ما بيعرفها. خلص نحن بس هو ما بوافق، هو ما بوافق، هو سوا بدل التحدي عمل فيها المقلب، شفتوه انتم؟ هسا ثاني مقلب عندي. نعم. ثاني مقلب. فرجي. ثاني مقلب، ثاني مقلب. Bye. وانا ما قلت bye. رجع بدي اقول bye. لا استنى، انا بدي اقول شغله، استنى ايش كنت. وهون بكون وصلنا لنهاية الفيديو. اكيد الفيديو ما عجبكم انا بعرف، بس انزل حط like واشترك بالقناة حتى يوصلك كل جديد. هذا المقلب انا ما عجبني بصراحة، بس نزلته هيك كرمال نرد على التعليقات عشان ما يكون الفيديو قصير. قلت انه نمزح مع الغبي، مع هالمعلم، مع هالمعلم نمزح مع مزحة صغيرة. استنونا في فيديو جديد. سلام. بس سلام. انا دخلت، انا دخلت. شايفين الوتش، شايفين الوتش والله بقدر، وانا بكره ما كيجاك والله. هلا قول سلام، 1 2 سلام.